لها. اقول علي دفعني هسه. ها؟ دفعني هسه. دافعها قبل شوية دافعها، اعطيك اياها تحكي وياها؟ إيه. ها قال سيدي، احكي الضابط. الو. ها عباس شلونك؟ شلونك؟ شلون الصحة؟ شلونكم بعد؟ الله يسلمك، شكو؟ هسه دفعني دفعه. منو؟ هذا علاوه بالبنزين بيدي. شو قد دفعك؟ هسه دفعني. لا والله هسه راح اطلع على مفرزه يجيبوه. بيدي بالبال على جعفر دا كتلة. زين امه وين امه؟ امه هنا مسجونه. وين مسجونه؟ يمهم. يا مركز؟ هنا يم الولد. صدق؟ والله. وش تسوي يم الولد؟ بس في عيوننا. اقول لك بس يحجون عليك، هي جاي تحكي عليك. ايه. قالوا عباس ساقطه. شفت؟ إيه والله صحيح انت ساقطه؟ هي لو عندها غيره إيه؟ ما يفرقون بجيوسها. لا ما انا مرة كبيرة عمري 75 سنة، زماننا ما دورنا. تقول ابو عباس تدور حلوين. ايه تدور حلوين تولى البربوق. تقول ام عباس كانت راقصه. ايه ارقص اعرف ارقص. والله يقول بس خفيف ثوب ووسخ. اقول لك. قولي. هدومنا كلها مال جعفر. من باقي؟ وهو علاوي. وإذا كنت انت جايبين وجايب لحم وجايب 75 وجايب صوتين. هسه علاوي موجود يبيع بنزين لا بالبيت؟ لا هنا يم هذول. من امه؟ مو كان يم هذا سعد. هسه راح اطلع مفرزه يجيبوه. بيبي في جعفر امزين يقول اندعالك. يعني كنت جعفر خلاص. منو علاوي؟ ايه احنا للداري. والله هسه راح نجيبه ونكتله، بس تجين انت لازم تحكينا الحكي قدام علاوي. هسه سويت انت لو قلت ما تسحب فوق من حالي. ها؟ هسه عاد شال قلم من ورا حضرت فوق. هسه راح نخابر على علاوي ونخليه يجيبوه. عباس. انت وين هسه؟ يم الولد جيب على هاي الحجية على فلوس. يا ولد يا ولد. اليمن الحراس. وين هسه امه يمك؟ اي هنا قاعد على اللي هو هذا شوف انت الخالد. ها سيدي. احكي يا ايش بيك؟ هذا علاوي. تعال على ابو علاوي جيبوا لي اياه. ام عباس وين صرتي؟ احكي احكي. عباس. هذا زي السيارة وصلت؟ بعدهم واصلين. السيارة وصلت، السيارة البيضاء؟ ها؟ هياته مو بعدها؟ ايه هياته. عباس ها جاي ام علي تحاكيك. وينها؟ يم جيبوها. عم العيارة. بربوق. ليه؟ القعبة. بعدها خوش بعدها. ليش تسجن ام عباس؟ انا سجنتك؟ إيه انت لو هاي المرة الباقي منهم. امشي قحبة. امشي قحبة امشي مربوق، انت لو عندك غيره ما يفرقون بديوسك. انت ساقطة امشي بلعت العين. امشي على ابوك يا ابو كل راقصة يا ابو نيتك. انت الحراس قلت لهم تعالوا تفضلوا، كل واحد يمكن يخفف، على على خلقتك. قحبة خزيت العالم. امشي ساقطة. ما امشي على ابوك يا ابو عشيرتك. تموت انت. لا اخذت ولي. خلينا واخلص من عندها. كذا.